السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مرجاة. كديرين متتبعيني؟ بس عليكم، نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنديروا الرغيفات بلي زيبيناغ والورقه ديال البسطيله. كيجيو واحد الرغيفات رائعين وزوينين. بسم الله توكلنا على الله. عندي لي زيبيناغ، انا عندي هاد لي زيبيناغ راه منقين مغسولين منشفين. كناخذ لي زيبيناغ يكونوا طريين، كنقيهم مزيان على حقهم وطريقهم. كناخذ الموس وكناخذ دوك الوريقات وكنحيد لهم دوك الخويطات اللي تيكونوا في الوريقات. كنقيهم مزيان، كيكونوا واحد الخويطات بحال كيكونوا خويطات في الدار ديال الوريقه. كنقي ديك الورقه ديالي مزيان على حقها وطريقه، كنغسلها. من بعد كنديرها في الماء واحد الدقيقه ولا 2 دقائق في الماء ومعلقه الخل. من بعد كنشللها من الماء من الخل مزيان، وكنديرها في واحد الشبكه حتى كتسقطر مزيان وكتنشف. عاد كنقطعها. عندي 2 حبات ديال البصله كبار. عندي باكيه صغيره ديال الشعريه الصينيه تكون ماركه مزيانه. 2 معالق كبار القزبر ومعدنوس. زيت المائده. الزيتون بالعظم. عندي العطريه عاديه، السكينجبير، البزار، الكمون، تحميره حاره، تحميره حلوه. كل حاجه كناخذ منها نص معلقه صغيره. حاولوا ما كتوش العطريه بزاف. دابا ان شاء الله غادي ناخذ البصله نشلضها، عاد من بعدها تنصايب لي زيبيناغ. نشلض البصله كنديرها كتشحر. كناخذ المقله نحاول نشلض ديك البصله رقيقه باش تذوب ليا، ما تبقاش باينه مع لي زيبيناغ. كنمشي غير بشويه بشويه. عندي الشعريه الصينيه خويت عليها الماء طيب واحد 2 دقائق وحيدتها، درتها فواحد الشبكه تتسقطرات مزيان. عاد نرجع ان شاء الله باش نقطعها. نحاول نشلضوها رقيقه. كيجي واحد الرغيفات رائعين وزوينين. ندير 2 حبات ديال البصله ونحاول نشلضهم رقاق. بعد ما شلضت البصله ديالي قطعتها، البصله كندير فيها غير الملحه اللي كنشحرها بالملحه، نص معلقه صغيره د الملحه، وقياس 3 ديال المعالق كبار ديال زيت المائده ولا زيت الزيتون، 3 المعالق كبار. كنحركها وكندير المقله ديالي فوق البوطه وكنقوس عليها ونقطع لي زيبيناغ. نحاول نقطعهم مرقاق شويه، يكونوا مقادين يا دغيا كذوب لي زيبيناغ. نحاول نقطعهم يكونوا تقطع مقاد. هي راه ملي كتدخل المقله راه دغيا كتهبط. كنمشيو غير بشويه بشويه حتى كنقطعوها وكنقصوا على المقله باش ديك البصله كتهبط لينا على خاطرها. بعد ما كنكملوا لي زيبيناغ كنزيدوهم على البصله. لي زيبيناغ ديالنا هما هادو بعد ما كملناهم. عندي الزيتون بالعظم كنقطعو رقيق كنرقو. الشعريه كناخذ المقص وكنقطعها كما قلت لكم. درت ليها الماء طيب كنديرها فواحد الشبكه حتى كتسقطر مزيان. كنحاول نقطعها بالمقص. من بعد كنشيل المقله باش كنزيد لي زيبيناغ. كنحرك المقله ديالي مزيان، نقصو على البوطه باش ديك البصله كتهبط على خاطرها. كنزيد لي زيبيناغ نحركوها مزيان. بعد ما كتهبط لنا لي زيبيناغ كتهبط لنا شويه، كنزيدو عليها القزبر ومعدنوس. نحاولوا نحركوه مزيان، يعني ما نجهدوش البوطه بزاف. نزيد القزبر ومعدنوس. كنحرك حتى ديك البصله تذوب مزيان، ما تبقاش باينه ليا وسط من لي زيبيناغ. كنزيدوا العطريه. نحاولوا العطريه ما نكثروش بزاف. نحركوه مزيان. ومن بعد كنزيدوا الزيتون قطعناه رقيق، ونزيدوا الشعريه.
ما شاء الله. لاحظتوا راه راه تشحرات لي زيبيناغ مع البصله مزيان. كنزيدو دابا الزيتون مقطع رقيق، من بعد كنزيد الشعريه وكنحرك مزيان، وكنزيد جوج حبات ديال الفرماج، جوج حبات ديال الفرماج مثلث باش كتجيني ديك التعميره معلكه وزوينه. وكن بعد ما كنزيد الفرماج كنطفي البوطه وكنخلطها مزيان كتعلك ليا، وكنخلي ديك التعميره ديالي حتى كتبرد. عاد كنزيد فيها حك ديال الطون في الاخر حتى كتبرد مزيان، كنزيد فيها الطون. اللي بغى يدير الفرماج مثلث كيديروا، اللي بغى يدير موتزاريلا، المهم كل واحد يدير الفرماج اللي كيعجبو. درت هاد جوج حبات غير باش ديك التعميره كتجيني معلكه ومجموعه. من بعد كنطفي البوطه على المقله ديالي وكنخليها حتى كتبرد، وكنديرها في الزلافه. عاد كنزيد عليها حك ديال الطون، كنحيد منه الزيت، والتعميره عندي هي واجده، والورقه راه صايبتها موجوده. دابا ان شاء الله غنبدا نعمر الرغيفات ديالي. ساهلين ماهلين وكيجيو رغيفات رائعين وزوينين. خلطوا مزيان داك الطون مع كنسرحوا الورقه مزيان وكنديروا التعميره الوسط. نحاولوا نقادوها. وعندي زلافه دايره فيها معلقه ديال الطحين خلطتها بالماء صافي، وكنجمعها شكل رغيفات بحال اللي كنديروا د العجينه. كنطويهم ونحاول نقادهم مزيان، وكندير واحد شويه دهنه خفيفه ديال الطحين. كنحط عليه الطيه ديال الورقه د السطيله، كنزيد عاوتاني واحد الدهنه بالجهه الاخرى وكنطوي. والرغيفات ديالنا هما هادو ساهلين ماهلين كيجيو رائعين وزوينين. غنمشي بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل المسمن ديالي. الرغيفات كيجيو رغيفات رائعين، هما خاصهم يتكالوا سخان. ضروري كندير داكشي شويه الطحين باش ما تحلش ليا. والورقه ديالنا هي عفوا المسمن ديالنا هو هذا. كيجيب الورقه رائع وزوين، والورقه ما شاء الله راه رهيفه شفافه. كيجيو واحد الرغيفات رائعين وزوينين وساهلين. اللي ما بغاش يدير الطون كيخلي الفرماج يزيد الفرماج وما يديرش الطون، ديرها لي زيبيناغ والبصله والفرماج. ولا كندير البيض، ناخذ جوج بيضات ولا ثلاثه كنزيدهم مع الشعريه ولي زيبيناغ نخلطهم مزيان حتى هما كيجيو زوينين. المهم كنحاول نبدلو شويه، كندير ضروري داك شويه الطحين غير شي شويه دهنه خفيفه. بعد ما كنكمل الرغيفات ديالي كنديرهم في بلاطو وكنخليهم واحد نص ساعه حتى كنشف ليا الورقه مزيان. عاد كنرجع نطيبهم. نفس الرغيفات ديالي هما هادو، كنخليهم واحد نص ساعه ولا ساعه حتى كينشفوا شويه. عاد كنطيبهم في المقله، ما غنديرهمش في الفران. واللي بغى يديرهم في الفران يديرهم، انا غنطيبهم في المقله اللي هما خاصهم يتكالوا سخان. المقله دايره كتسخن فوق البوطه، كندهنها واحد الدهنه خفيفه. هي دهن المره الاولى اللي كندهن صافي، ما نعاودش ندهن المره الثانيه. صافي كندهن المره الاولى دهنه خفيفه وكندير الرغيفات ديالي كيطيبوا. والبوطه ما تكونش مجهده باش تكون الرغيفات كيطيبوا على خاطرهم. نحاول نقادو مزيان، نخليو شويه الورقه حتى كتجف باش كيجيونا دوك الرغيفات مقرمشين وزوينين. هاد الورقه يلاه مصايبه، كنحاول نقلبهم حتى كيطيبوا على الجهه الاخرى مزيان. عاد كنهزهم شويه بشويه بشويه. كما قلت لكم راه هاد الرغيفات تيبغيو يتكالوا سخان، تتجي ماكلتهم رائعه وزوينه.
باغا نزيد الرغيفات ديالي في المقله بلا ما ندهن المقله. دهنتها المره الاولى صافي، ما نعاودش ندهنها المره الثانيه. وصافي بعد ما كنكملوا الرغيفات ديالنا كنديرهم في الطوبتيل ديال التقديم وكنزينوه باش ما كان، وكنقدموهم بالصحه والراحه وساهلين ماهلين. يعني نحاولوا نقصوا عليهم البوطه، ما نجهدوش البوطه باش كيطيبوا على خاطرهم. الرغيفات ديالنا ما شاء الله هما هادو كيجيو رائعين وزوينين. كنزينوهم بالخس والزيتون، نزينو باش ما كان، وكيجيو رغيفات رائعين. وهي خاصهم يتكالوا سخان، ما يبقاوش حتى يبردوا، يتكالوا سخان باش كيجيو رائعين وزوينين. ولا عجبكم الفيديو شاركوه في القناه، جزاكم الله وكل خير، وبارطاجيوه مع العائله ديالكم. وجربوا هاد الرغيفات ديال الورقه ومعمر بليزيبينا، راه تيكونوا رائعين وزوينين. وكنحاولوا نبدلوا شويه، وبالصحه والراحه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.